حاجه قلنا انه اكسبونونسيال اكس لا ديريفي ديالها قلنا هي شحال؟ هي نفسها. الا عندنا ان نومبر ماشي اكس ماشي شي حاجه فيها اكس، عندنا نومبر نسميه بوتيتا نضرب في او اكس لا ديريفي صحيح. شنو؟ هاد لا كتبها صحيحه. هادي هي النوطاسيون هادي ديال تيتسمى وهادي حسبوها صحيحه. لا هاديك صحيحه بطبيعه الحال. شوف فيكم هنا، شوف هنايا قلنا الا عندنا نومبر نضرب في او اكس لا ديريفي ديالو هو داك لو نومبر فوا او اكس صافي. وإلا عندنا بطبيعه الحال واحد لا فونكسيون نضربها في فونكسيون تنديرو لا سوم. الاولانيه اف دي اكس ايكال شحال تكون في الاولانيه 3 او اكس. شوف هنا الله يرحمك وشوف هنا الله يرضي عليك واخا قلتيتو باش ما يتلفش عليكم باش ما تلفوش امين باش تشوفوا تكتب. شوف امين الله يرضي عليك شحال قلتي 3 x plus x au carré plus 1 sur x plus 1 sur x. عافاكم لا ديريفي ديال هادي ديريكتومون اف بريم دو اكس هي اش؟ هي هادشي كله بريم اللي هو 3 x 3 او اكس 3 او اكس plus x au carré plus 1 sur x. هنا مازال ما درتش لا ديريفي، غندير لا ديريفي ديال 3 او اكس بوحدها صافي بلس x au carré لا ديريفي ديالها بوحدها بلس عرفت دابا تنشرح لكم عاوتاني باش نعاود معكم هادشي من الاول. بريم لا ديريفي ديال هادي هي اش؟ هي نومبر فوا او اكس كيما هي يبقى كيما هو صافي بلس اشنو لا ديريفي ديال x au carré 2x. لا ديريفي ديال 1 sur x هي تنقلب الاشاره لو نومبر وتنزيد x au carré. هادشي اللي عندي نومبر سور x ماشي نومبر سور x au carré صافي. لا دوزيام ديريفي اف دو x هي اش؟ x او x ياك اش تكون موان 3 سور x. لا سيتوياسيون الاولانيه عندنا نومبر فوا او x. شوف انا امين شوف ساعتين تندوز فهاد المره هي اللي واعره ياك هذا تسنى ايوا شتي تعرفكم علاش باش ندركوا هنا لي ديريفي. شوف هاد القضيه اش حيت فتا قلت من الاول بريم ديال هادي شوف هنا بريم ديال هادي x او x بريم لا ديريفي ديال موان 3 سور x تندير لا بريم. اشنو عندنا هنايا؟ واش عندنا نومبر فوا او x ولا فونكسيون فوا او x؟ فونكسيون x راه فونكسيون فهمنا. دونك بغات تعطينا شنو هادي؟ بغات تعطينا بلس بيناتهم بولا هذا بريم والاخر بريم. هادي هي بلس 3 سور x او كاري سالينا بريم ديالها صافي مزيان. لا ديريفي ديال x هي شحال؟ باش عافاكم هاد لو كا بالضبط. المهم بغات تعطينا هي 1 فوا او x بلس x او x بلس 3 سور x او كاري. نقدر هنا نعمل ب او x ما بين هاد الجوج. بغات تعطينا او x فاكتور 1 حيت هذا او x على او x صافي بلس انا كانت فهمت لهنا واخا بلاش ندير لا تروازيام يلا سي صافي. نديرو بريم هاد لا فونكسيون اش بغات تعطينا؟ هذا سي ان برودوي بغات تعطينا x بلس 1 او x كله بريم موان 1 بريم هي شحال بريم ديال 1 هي 0 دونك بغات تعطينا هذا بيمشي بحال هو 0. هذا برودوي ديال دو فونكسيون اش يعطينا؟ x بلس 1 بلس x بلس 1 او x بلا تندير بريم اسكتنا بريم ديال الفاكتور الاولاني بريم ديال الفاكتور الثاني بغات تعطينا x بلس 1 بريم هي 1 بلس 0 اللي هي 1 فوا او x هي او x بلس x بلس 1 او x بريم ديالها x بلس او x كيفاش؟ لا ما نشرش انا غادي نعمل بغات تعطينا او x فاكتور 1 ويبقى هنا 1 حيت 1 فوا او x ماشي x فوا x شنو هي هادي؟ x او x لا علاش درنا لا ديريفي لو x هي او x لا ويبقى x بلس 1 هي لا ديريفي ديال x بلس 1 هي 1 صافي بغا يمشي بحالها ويبقى لنا هذا هو 1 او x. دونك نعملو او x اش بيبقى لنا هنا 1 بلس حيدنا هاد او x تا هنا x بلس 1 اللي هي شحال؟ علاش نحيد دوك او x دوزت لعبك خاصك عملت بهم شوفي رتي بال في لا رياليتي عملت ب او x ودرت لي بارونتيز يعني اي او x وشا عاد جيت درت او x قسمته على او x عملت او x نقسم هذا على او x ونقسم هذا على او x بلس x بلس 1 على او x او x كلشي على او x ملي تنعمل باش بغا يمشي هذا مع هذا بيبقى 1 هذا مع هذا بتبقى لنا فوالا بتبقى لنا هي او x فاكتور 1 بلس x بلس 1 1 ديال هذا 1 هادي 1 ديال هادي ويبقى لنا واش هو او x فاكتور 1 بلس x بلس 1 هي 2
2 x فهمنا لا ماشي 2 اكس كنخافوا استاذ نحبس انا ما يحطوا لا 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 ولا لا الا 2 وصلتينا راه هي 2 بلس اكس مزيان هادي اف بريم دو اكس بين نسولكم دابا نقدروا ندير ليتود دو فارياسيون ديال اف ندير الطابلو دو سين ديال اف بريم او اكس كبر من الزيرو الوغ لو سين ديال اف بريم ديال عطينا اكس بلس 2 ايكال 0 دونك اكس ايكال موان 2 بلس هنا موان ديكروسونس كرواسون لا عطونا نحسبوا بحال هادي طويله تعطوا هذاك الخارج تعطوك الخارج يحطوا لك على واحد الا باس عليك في النقاط 4 شريتي سيغما هكا شفت عندك سيادنا جبت الاستاذ شحال ايكال كنت معكم انا فاش شفتوا لي هذيك 4 عاود عليك الاستاذ اكس او كاري بلس اكس فوا اكس يعني او لا بيسونس اكس موا اكس ها هي اكس او كاري بلس اكس فوا او اكس هي موان موا اكس سور 2 هنا ياك 4 هادي 4 13 كلشي عارفكم هنا عندنا ان برودوي هنايا عندنا اف بريم دو اكس شوف هنا سي مول الشركات بعد عطينا شنو هذا سي ان برودوي لا ديريفي ديالو هي اش شوفوا هنا شوفوا هنا شوفوا هنا صاحبي اكس فوا انا ملي تنشوف فيك كنشوف فيك الاستاذ ان برودوي عطينا بلس اكس او كاري بلس اكس او اكس بغينا نديرو بريم لهادي امتى كنديرو موا مولا كان هكا على جوج بريم موان 1 سور 2 اش بعد عطينا هادي دابا اشنو المشكل كي تديروا بلاتي نوريو المشكل كنمشي ديرو ردوا على المشكل كي تديروا شوفي المشكل اللي كنت تديروا تندير لا ديريفي ديال الاولانيه اونتر بارونتيز اشنو لا ديريفي ديال اكس او كاري 2 اكس لا ديريفي ديال اكس هي 1 او اكس بلس هذا فوالا بلس اكس شوف هنا امين خاطر تدير لا ديريفي ديال او اكس هي او اكس موان 1 سور 2 حتى هنا نقدر نعمل ب او اكس الا عملت ب او اكس خصني نحل البارونتيز شفتوا 2 اكس بلس 1 2 اكس بلس 1 بلس صافي حيدنا هادي الا اختزنا اكس او كاري بلس هاي خديت هذا صافي حيد اكس او كاري بلس اكس اكس او كاري بلس اكس عندنا نديرو انا وريتكم وموان منين 1 جات سور 2 موان 1 سور 2 ما نعملش بها خلا ديما كنعملوا باكس الا كانوا اكس معاو تنعمل بها هي لكن اكس فيهم فاكتور كاملين. 3 اكس الا كان بلس اكس الرقم اللي معاودي ولا اكس وهي حاجه بعدا تعمل اللي معاود فيها اكس هي تنعمل بها بلس اكس بلس 3 اكس بلس اكس 2 اكس بلس اكس هي 3 اكس بلس 1 ها هو 2 اكس بلس اكس هي 3 اكس 3 اكس بلس 1 1 سور 2 صافي لا سانكيام هي تخري فهمت شي عادي اكس موان 1 سور اكس سور اكس فاكتور او اكس ياك لا يلا أنت اللي اف بريم دو عرفتها. اكس في هاد لا سيتياسيون شنو هي قال عليك اكس موان 1 سور اكس بريم او اكس بلس عادي تقلب عليا اش بغيت نقول عليك بعد ما تحكي انت غتحكي ضحكت انا وبادر بدر كالا موالفه ها ليكزومبل الاولاني الا قلت لكم اف دو اكس ايكال او بيسونس اكس او كاري بلس اكس انا ما تيبانش ليا ها هو تيبان شنو الرسم الا درنا اف بريم دو اكس واش نقدروا هي او اكس او كاري بلس واخا. اكس نورمالمون اش غتقول لي ودي لا ديريفي ديال هادي حيت تنديرو بريم ديال او هي نفسها دونك غنديرو هادي هي نفسها اش غتقولوا ياك ولا نفرقوا بعدا عاد نديرو بريم غنزلو اش غنزلو قولي اش بالك اش غنديرو اكس غنديروها بجوج انا قلت غادي نديرو جوج اش قالت واخا نصوك اش بغيتي تقولي غادي جوج ننزلو هاد او كاري اها هنا وغتولي او اكس بلس اكس لا اش قلتي انت نقدروا نزلاو نديرو بعدا نديرو او اكس او كاري وبينا نديرو الاخرى او اكس بغينا نطرحوا في نفس المشكل اللي خصنا نحلوه دابا اش قلتي عبله كتكبت القسمه كاع اها الا عقلتي من القسم عرفت ناضيه فاش استفدت قولي اش قلتي ما عقلتيش دونك خفتي تسمعي ناضيه فاش استفدت او اكس او كاري لا ديريفي ديال هادي واحد على بلا نديرو استاذ المقلوب تاع هذيك المقلوب تاعها فوالا الله يمسخك الله يمسخك الا عندنا او في بويسونس من غير اكس كنا نفكروا تنخرجوا حدا هاد جوج تنخرجوا حدا هذا هنايا اها وتنخدم داك اكس بلس اكس لا لا استاذ نديرو قسم مع استاذ نديرو الكاسر نديرو كاشر هادي تلميذة. مسعيديه سيري غنديرو مزيان اسعد اللي لقاش بالتربيش زائد جحار في الوطن ما هي قالت حتى واحد تكتشفوا حنا الاخطاء
انت أستاذ لا، هي لا. عندي 2 x دابا واش عادي بعدا بغيت تعرفك واش عادي E puissance x au carré plus x ردوا البال إلا عندنا E ما فيهش x قلنا إلا كان فيه x ما مع تا نومبر ما فيهش هو موان تيبقى هو نفسه إلا عندنا E فيه شي حاجة أخرى من غير x تنعاودها كما هي ها هي x au carré plus x وتنشد هادشي اللي عندي هنا تنديرو اونتر بارونتيز نضرب فيها وتندير ليه بريم مفهومة لا تكنيك اش بغا تعطينا 2x 2x plus 1 fois ex au carré plus x. فهمة؟ دونك اون جينيرال ها لا ريغل كي دايره اون جينيرال الا عندي او قريت لكم في القصه قلت لك انا نجي لها بريم الا درنا بريم الا درنا بريم الاو فيه فونكسيون اش تعطينا او بريم دو اكس فهمة دابا؟ دابا نعطيكم اكزرسيس قالتو دابا